هذه الوصفة لازم تجربوها، تاكوس بالكريمه. هذه الوصفة دايرة حاله في المطاعم هنا في وهران وتتباع صراحة غالية. donc عاود ما نروح ناكلها الوحدة ب100,000، جبت 100,000 ودرت كاع هذا الخير. يلا العميرات، هنا عندي في ال récipient عندي صدر تاع الدجاج، التوابل مكتوبين، عندي مغرف هريسه، سنة تاع توم، وايضا pot yaourt nature، بصله مرابيه، ونخلط كل شيء مع زوج مغارف تاع الزيت ونخلوها تريح، سواء تريح ولا تدوها مباشرة كيفي للمقلاة، تقلوها على نار قوية باش داك الدجاج تاعكم يطيب لكم بالخف. نحضروا الكريمة وهي سر الوصفة تاعنا. هنا عندي كاس crème fraîche، كاس حليب، وعندي خلطه اجبان اللي كان عندكم. نخلط كل شيء وما بعدها نضيفوا هنا مغرف ماشي معمره تاع الفرينة، ندوها للنار حتى وين تبدا هكا تغلي. نضيفوا لها واحد المكون صراحة اللي يخدموا به اصحاب المطاعم وايضا les chefs اللي هو الكركم. ما تكثروش، ديروا غير شوية، خلوها تغلي غليه ونطفوا. والان راح نجيب هنا خبز التورتيه اللي دائما معتمدة عليه، خبز التورتيليشز بدون زيت النخيل وايضا بدون ملونات، يجي كطري وديري فيه واش تبغي. كيما شفتوا انا كنت درته محرحر، درت الهريسه، درت ال poulet، البطاطا، ودرت صلصه الجبن، ودرته غير في الطاجين، سواء في الطاجين ولا في البانيناس كيما تبغوا. من بعدها راح نجيب les ramequins، ديك الصلصه تاع الجبن اللي بقات لي نديروها في les ramequins. نديرو هنا تاني بقى لي شوية fromage cheddar، درته هكا ومادام ديك الصلصه حامية باش يذوب لي. حط الطاكوس قسمو على زوج، كمية من البطاطا، وهذا هو الطبق اللي يتباع عندنا ب100,000. صراحة يجي بزاف بنين وغير في الدار.